اهلا بكم في فيديو جديد. معاكم عمرو عماد، والنهارده هنشرح السماعه الانكر البي 40 اي. بس هي فيها شويه اختراعات كده، فاقول لك على تكات واقول لك في الاخر تشتريها ولا ما تشتريهاش. يلا بينا. اول حاجه لو هنتكلم عن مواصفات العلبه، فهي العلبه بتيجي زي ما انت شايف كده، هي بتيجي فاضيه معهاش غير كابل الشاحن. بس عاملين حاجه بقى حلوه قوي، انا بحترم قوي بصراحه انكر في الموضوع ده. بص يا معلم، حاطط لك الكابل بتاع الشاحن اهو، تمام. طيب بص التبات، عشان حجم السماعه في ودنك، حاسس ان هي كبيره تقدر تاخد المقاس اللي بعده الاقل، او حاسس ان هي صغيره فتكبرها. الموضوع ده يا جماعه محترم جدا، انا بحبه جدا في السماعات الانكر عشان كده. طيب خلينا نتكلم بقى ايه عن الشكل بتاعها والتصميم. انا شايف ان الشكل بتاعها والتصميم يعني عادي، ما فيهوش اي حاجه، انسيابي شويه شكل السماعه، يعني ما فيهوش اي حاجه مختلفه، يعني مش حاسس ان هو حاجه بريميوم او حاجه، عادي يعني سماعه عاديه. الكيس بتاعتها مط، انا بحب الكيس المط جدا عشان السكراتشات ما بتبانش فيها، تمام. وطبعا السماعه بتكون ماجنتيك وماسكه في العلبه كويس جدا، فايه امان ان هي ما تقع منك. بص مفيش اي حاجه، ثبات ممتاز. طيب ايه بقى الحاجات الجديده اللي بقول عليها؟ اللي بقول لك في اختراعات معموله في القصه بتاعه الكفر نفسه. الكفر نفسه بيجي بايه؟ فون ستاند. ايه الفون ستاند ده يا معلم؟ تقدر ان انت تشوف افلام على الموبايل من خلال الستاند. بص بالشكل ده كده، بص في توازن. بص السماعه ماسكه نفسها ازاي، في توازن. طيب ده تقدر من خلالها تتفرج على اي حاجه بالسماعه. طبعا ده ليه حاجه تانية من جوه في التك، بس احنا خلينا الاول ايه نتكلم عن الشكل والمواصفات. عجبني جدا الفكره، يعني شايف ان هي لمحه لطيفه جدا، والحفر اللي موجود جوه ساوند كور ده شايف شكله حلو جدا. فانا لا بحييهم بصراحه على اللقطه دي، يعني حاجه جديده مختلفه عشان ما يبقاش كل السماعات زي بعض. طيب خلينا نتكلم عن المواصفات ونجرب السماعه ونقول راينا فيها. اول حاجه بتيجي بدرايفر 11 مللي، فبالتالي فيها 6 مايكات، فبالتالي محترمين في موضوع الست مايكات ده جدا. 3 مايكات هنا و3 مايكات هنا، تديك صوت سراوندد لو انت بتسمع اغاني، وان انت لو بتكلم حد يعني هيبقى المكالمه احسن بكتير. وطبعا هنجرب مكالمه عشان نشوف فعلا جوده الصوت حلوه ولا لا. يلا بينا. مينا، بقول لك يا مينا، احنا بنجرب السماعه اللي هي البي 40 اي. انت سامع الصوت؟ انا واقف حواليا دوشه، واقف في بلكونه وكده. انت سامع الصوت كويس ولا حاسس ان في نويز حواليا؟ لا، هو مفيش اي نويز حواليك، تحس صوتك بس ايه محطوط في اوضه مقفوله. طب دلوقتي انا كده واقف في البلكونه في الهواء. لا ولا كانك قاعد في اوضه مقفوله. قرب بقى من الاغاني كده. هو قرب من الاغاني مثلا. كده انا سامعها شويه. اتكلم انت بقى. انا سامعك كويس. اتكلم. انا انت سامعك كويس سامعني جدا. كويس وانا سامعك كويس. هو في اغاني بس شكرا، شاكرين جدا. اتكلم. شكرا يا مينا. بعد ما جربنا جوده الصوت، انا هسيبك انت زي كل مره تحكم وتقول لي هل فعلا جوده الصوت كويسه تستاهل السعر ده ولا بلاش منها. من الحاجات الحلوه جدا فيها ان هي ممكن تقترن على موبايلين مع بعض. لو عندك موبايلين تقدر تحل المشكله دي. السماعه البي 40 اي، فانت بالنسبه لك كده في السيف سايد. الكيس بتاعتها بتدعم الوايرلس تشارجنج، ده ممتاز. زي ما قلنا الفون ستاند، وبتيجي اي بي اكس 5 فمضاده للميه والتعرق ورذاذ الميه. بتشتغل معاك بقى. طيب البطاريه بتاعتها ايه؟ البطاريه بتاعتها انا شايف ان هي كويسه، بتقعد معاك 12 ساعه استخدام، وممكن توصل ل 45 في حاله الستاند باي، انت حاططها بس مش بتستخدمها. ولو بالكيس هتحسب بقى الاثنين مع بعض، فممكن تديك 60 ساعه، يعني شحنه الكيس الواحده بتديك 60 ساعه استخدام. طبعا فيها الهير اي دي زي ما هو موجود كده في الجنب. انا هشرح لك بقى بالتفصيل لما تخش تعمل الهير اي دي والحاجات اللي بتواجهك وانت بتعمل هير اي دي. كل بقى المواصفات موجوده في فيديو الشرح. بشرح اول حاجه بتعمل زي هير اي دي، تمام. لو انت عايز تظبط الايكولايزر، كل ده من خلال الابلكيشن بتاع ساوند كور، بيبقى ممتاز صايع بصراحه. فيها حاجه جميله جدا جديده، مش جيمنج مود لان ده موجود، لا في موفينج مود، ان هو بيخدي لك كواليتي صوت تنفع للحاجه اللي انت بتتفرج عليها موفي مش لعبه. طيب في بقى زي ما قلت في الجنب كده هتلاقي انك تختار الستبس او التاتش بتاع السماعه. يعني انت تقول مثلا عايز الدبل كليك بتعمل كذا، ال1 كليك تعمل كذا، الثلاثه كليك 3 كليك مثلا بتعمل كذا. ده كل ده موجود من خلال الابلكيشن، تقدر ان انت تعدله مانيوال، تمام. بس تقريبا ده كده شرح سريع بس في معلومات دسمه، بيقول لك كل حاجه تخص السماعه. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير، وزي ما قلت في كل فيديو انا هقول لك في الاخر المنتج ده يستاهل ولا لا. هو يستاهل بس سعره غالي شويه، بس انا شايف ان هو يستاهل ان احنا نجيبه، لا نجيبه ومقبول وكل حاجه. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير عشان تشوف كل جديد.